ايوه. انت بتبيعي ايه؟ مناديل. لا انا مش عايز منك حاجه، ربنا يسهل لي، اتفضلي. الله يخليك الله يخليك، شكرا. لا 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 لا، السلام عليكم. ربنا يخليك والله، انا تعرفيش ده كل اللي معايا اصلا. طب انت عشان انسانه محترمه انا مش عارف اقول لك ايه، ده بقيه الفلوس اللي معايا هديه مني ليكي، معلش عشان انت انسانه كويسه ومحترمه يعني، عندك امانه، ربنا يخليك. السلام عليكم. لا عادي، اتفضل. حاضر. الله يخليك الله يخليك يا حاج، الله يكرمك الله يكرمك. اتفضل اتفضل يا اخويا، حبيبي يا اخويا حبيبي.